ها ياسر اخويا، شلونها حياتك؟ زربة حياة يا حياة، هسه انا مرتاحة ما انت والله. حياة هو شنو الحياة هسه؟ انت عايش بجهنم. هسه حاليا احنا جايين شوي ليل ونهار، الله وكيلك. اكو ناس تموت مرة، عم تموت مرة احسن ما تموت 1000 مرة باليوم، والله العظيم. انت حاسب نفسك انت بني ادم؟ الله وكيلك الحيوان احسن من بني ادم هسه بالعراق. صدق تحكي؟ حياة هسه ما بالحياة، هذه حياة عمي راحت من زمان، راحت ويا الحياة. حياة ويا ما تدري؟ ويا ويا من؟ عنده فلوس، ويا الكذاب، ويا الكلاوتشي، ويا الغشاش، ويا الجامل، ويا دول شكل واحد يتستر بالدين. هاي الحياة وياهم. والله العظيم أمانة الله رسوله بدون مجاملة. حياة عبارة عن مسرحية، والله العظيم لازم تكون.